اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد معدن الجود والكرم وآله وأصحابه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد معدن الجود والكرم وآله وأصحابه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد معدن الجود والكرم وآله وأصحابه وبارك وسلم. اللهم رب يسر ولا تعسر وتمم بالخير وبك نستعين. اللهم رب يسر ولا تعسر وتمم بالخير وبك نستعين. اللهم رب يسر ولا تعسر وتمم بالخير وبك نستعين. يا فتاح بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم.